امبارح كان الاستاذ عماد الدين اديب استاذنا كلنا في الاعلام عامل حوار مع وزير الداخليه السابق السيد اللواء منصور العسوي. على فكره انا بحب منصور العسوي من زمان لانه قريب يعني حد من صحابنا، وهو طول عمره ضابط محترم، يعني ضابط له يعني قيمته كظابط ومحترم وشهم وشريف ونظيف وكل حاجه، كل المواصفات الكويسه فيه. بس اللي عمله امبارح الحقيقه مع عماد الدين اديب يعني حاجه، يعني انا هعتبره اول فقره يا مهلبيه في برنامج اخر نهار، هعتبر ان دي اول فقره يا مهلبيه. تعالوا شوفوا المهلبيه يلا. سؤالي دلوقتي، بنلف دايما في قضيه سواء مع الشرطه او مع الجيش ان تحدث مشاكل ما تؤدي الى مصادمات، هذه المصادمات ينتهي فيها مصابين بمئات وقتلى بعشرات او شهداء بعشرات. السؤال، لماذا دائما تعلن الشرطه ويعلن الجيش انه لم يطلق النار، بينما الثابت امامنا ان في ناس ماتت، ان هناك ماتت؟ فبصرف النظر من الذي قتل، الامر المؤكد ان هناك قتيل، صحيح، هناك شهيد، صح طبعا، وانه داخل جسمه يا اما في رصاص من اعيره تستخدمها هذه القوات او رش سنة رصاص تستخدمها هذه القوات، يعني الشرطه او الجيش؟ لا. في اسكندريه مات واحد في ايام المظاهرات قدام مبنى المديريه، ومات واحد عندنا وتبين انه مضروب برصاصه، حته حديد عامله دخلت جوه جسمه لغايه ما وصلت الكبد. طب ده واحد، احنا ظبطنا بعد كده النبل اللي بيستخدموه بتوع حماس قبل كده في الانتفاضه في مصر هنا، وظبطنا واحد محل في الزيتون على ما اتذكر بعامل 200 نبله. طب اشرح للمشاهد النبله دي يعني بتعمل ايه؟ بتاخد يحط فيها الحديده ويخبطها بقوه تخش جوه الجسم. يعني نفس قوه اطلاق النار، بيحط فيها حته الحديد وبضربها، بعملها حته كاوتش جامده يعني، واعملها وبعتها بتروح. والله ده كلام جد، انا مش بهزر، والله العظيم ما بهزر، ده الكلام اللي قاله وزير الداخليه امبارح السابق مع الاستاذ عماد الدين اديب. نبله، يعني هيوزعوا على كل واحد من الضباط بقى نبله، واذا كانت النبله بتقتل فانا يعني اقول للواء محمد ابراهيم انه وزير الداخليه يوزع بقى، يشوف لنا تعمل لنا 600 الف نبله ونوزعها على الضباط. اي حد يعمل مشكله نديله بالنبله، يعني ده كلام بالذمه. النبله بتاعت حماس نبله، وبعدين جت في كلى، سمعناش عن واحد مات في كلى، الناس كلها ميته في صدرها وفي زورها وفي دماغها بالرصاص، وطلعوا الرصاص. ودي مش محتاجه ان احنا كنا بنفكر ان احنا نكلم دكاتره عشان يتاكدوا، ودي حكايه مؤكده من كل الناس، والرصاص طلع في التلفزيون بدل المره 1000 رصاص من عندنا لا ولا من عند الجيش. طب انت خليك في حالك وكلم في الداخليه، مالكش دعوه بالجيش. يعني انت ايش عرفك ان الجيش ما ضربش رصاص؟ وانت بتقول قال في الحديث برضو ان الجيش ما تدخلش في شغله على الاطلاق. انما هل حد يصدق ان وزير الداخليه يسرح بالناس لهذه الدرجه؟ طب انتوا قفشتوا واحد عنده 200 نبله، 200 نبله دي يعني جايين من حماس. طب فين الراجل ده؟ ما اتفضحش ليه في الجرايد؟ ما طلعتش ليه الداخليه قالت احنا قفشنا علي اسماعيل مش عارف ايه ماسك معاه 200 نبله وصوروهم زي ما بيصوروا البنادق والمسدسات والبتاع. فين الراجل اللي في الزيتون ده؟ فين هو؟ ما طلعش ليه؟ ما طلعش ليه الداخليه؟ ما طلعتوش ليه وقالت ان في 200 نبله عند الراجل اللي هو؟ ومين المواطن اللي مات من النبله ده؟ فين ده؟ فين المواطن اللي احنا سمعنا انه استشهد في الكبد، حديده دخلت له في الكبد؟ فين ده؟ يعني الحقيقه يعني ما هو قلت لكم يا مهلبيه يا